اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وبدنا على البلاء صابرا وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت وراحة ونعيما بعد الموت. اللهم بارك لنا في أولادنا وأموالنا وأزواجنا وعافيتنا. اللهم أطل أعمارنا في طاعتك ولا تردنا إلى أرذل العمر يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة الكريمة المباركة الخير والتوفيق والسعادة والمغفرة لنا ولجميع أبنائنا وبناتنا ووالدينا أجمعين يا رب العالمين.